رمضان راه وصل، شنو باقي كتسنى؟ باقي كتأجل؟ باقي ما بديتي الصلاة؟ باقي ما بديتي تقرا القرآن؟ الشيء اللي كيخرج علينا في هذه الحياة عرفتي شنو هو؟ هو أننا ديما كنأجلو. حنا عزيز علينا نأخروا الحاجة على وقتها. وصل رمضان وانا عارف راه قرب، لكن اش كنقول؟ خليتها النهار الاول ونبداو نصليو باش الله يقبل لينا الصيام ديالنا. لا، ما تفكرش هكا، فكر ان الله عز وجل راه كيفرح ملي كيشوف العبد ديالو كيتقرب ليه، ملي كيشوف العبد ديالو كيزيدو للسما وكيلح عليه في الدعاء باش يحقق له داكشي اللي باغي يوصل ليه. خليك عيش حياتك كيف ما بغيتي، ما منعك حتى شي واحد، ولكن بادر، بدا، توكل على الله ونوض تصلي، نوض بدل حياتك، نوض قرا القران، نوض ذكر الله، تاخذ اجر ورسلها للناس اللي عزازين عليك حتى هما ينوضوا يصليو ونوضوا يتقربوا من الله وتعاونوا على الخير وتعاونوا على البر والتقوى.